الواتين واعمل متابعة للقناة واعجاب للفيديوهات لدعمنا. تخيلوا زعما هذايا الصف تاع واش؟ هذا الصف كله تاع البوس. خلونا نشوفوا كيف كيف هذا التنظيم. صراحة ما كرهتش، ويا ريت عندنا يطبق هذا الشيء وين الناس تطلع هكا يعني بانتظام. شوفوا، يتسمى كل الناس تهبط من الباص باش يطلعوا. شوفوا، صراحة راح عمري يحتاجوني يعني تعليقات سلبية تقول لي وهذه حاجة الناس يصوروها وهذه حاجة الناس يهضروا عليها. نعم، للأسف الشديد صارت حاجة كما هكا اللي تعد عادية جدا جدا تكون بالنسبة لنا حاجة يعني تتطور، حاجة فيها أخلاق، فيها يعني ما صراحة الكلمات يضيعوا وين يعني acte كيما هذايا يولي يبان لنا حاجة كبيرة اللي احنا ماناش قادرين نطبقوها. سبحان الله، نقدروا لها احنا تاني نتنظموا.